السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. المشاهدين ديالي، المشاهدات تاوعي، تابعوا معايا. اليوم جبت لكم وصفة يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. اللهم يسر، اللهم يسهل، اللهم يجيب التيسير. المشاهدين ديالي، المشاهدات تاوعي، تتعيطوا لي انا ملي كنت في المملكة العربية السعودية، عافاك الحاجة، عافاك الحاجة، عافاك الحاجة، عافاك الحاجة، الا ما جيبي لينا وصفه ديال التعبان، جيبي لينا حنة التعبان، صوبتي لي ما صيبتيش لينا حنة التعبان. وهاد الوصفة هادي راه اللي بغاها راه توصيل بالمجان. التليفون تاعي 06 66 36 90 69. التليفون تاعي 06 63 56 05 31، داخل الوطن وخارج الوطن، تصيفيط بالمجان. المشاهدين ديالي، هاد الوصفة هادي جبتها لكم اليوم مطرطقه وباذن الله، ومن داك المقام ومن ديك الديار المقدسة ومن واحد البقعة يا سلام. المشاهدين ديالي، راني جبتها لكم اليوم حنة ديال التعبان، جبتها لكم يا سلام يا سلام. جبت لكم انا باليوم هاد العام راني زدت لكم هادي راه حنة، هادي حنة، هاي هادي حنة من المدينة المنورة، من المدينة المنورة حنة جبت لكم. راه شفتوني ملي كنت كنشريها من جبل احد. وهذه المشاهدين ديالي ماء المطار، وهذا المشاهدين ديالي الصابون ديال الحنتيت، هذا كلشي كيمشي مع هذه الوصفة. وهذا الجاوي المكاوي، هذا تبارك الله الجاوي المكاوي راني درته فسميتو وكندور به في الكعبة الشريفة. الله ييسر لكم والله يسهل عليكم. وهذا الفاسوخ المكتل، وهذا المشاهدين ديالي مسك الغزال، وهذا ها هو المشاهدين ديالي السدر، ها هو سدر مكة، كلشي ديال ديك البلاد الحمد لله. وهذا المشاهدين ديالي السدر مطحون، السدر المطحون، غسليها، السدر مطحون. هادو هما اللي كيمشيو لينا في المبيعات ديالنا. اللي باهم تندير هذا وكندير هاد الحك هذا وكندير هاد الحك، كلهم هادو مخلطين هنايا حنة مكة، حنة عرفة، حنة اليمنية، حنة كلشي. هاد المطحونة خلطتها انا وطحنتها كلشي، كاين اللي جبتو مطحون، كاين اللي جبتو هكاك. والسيدر راه جبتو حتى هو هكاك، كاين اللي جبتو مطحون وكاين اللي جبتو مسحوق، كيمشي هكا. وهذا راه كيمشي بهادي تاع مسك الغزال. هادي ملي كديروا هادشي المشاهدين ديالي كدوشوا بهاد الحنة، ها هي كتخلطوها بالماء تاع المطار. ها هو الا ما عندكم راه كاين عندي نصيفطو لكم معاها. ها هي المشاهدين ديالي، والتوصيل بالمجان. وكنديروا الجاوي المكاوي هذا، وكنديروا قد هذا ديال الفاسوخ مكتل، الجاوي المكاوي المشاهدين ديالي الحقيقي ال vrai. خلينا من الصابونه، ملي كنعوموا بهذا المسحوق هذا، اللي بغى شي حاجة يعيط ليا. شوفوا هذا خلنا عليكم بالله، واش هاد الحنة غادي تشوفوها في شي بلاصة. شوفوا هاد الحنة تبارك الله، شوفوا هاد حنات المدينة. الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك المدينة ترابها غبارها علاج. ها انتم المشاهدين ديالي شوفوها، شوفوا تبارك الله وما شاء الله. والله لا لقيتوا هاد اللون في شي حنة. ها انتم شتي الحنة كي دايرة، اللهم بارك. كتماصيو بها يا ولد يا بنت يا راجل يا دري يا صغير، اللي عنده الصرع، اللي عنده السحر، اللي عنده الثقاف، اللي عنده العكوسات، اللي واقف ليه الحال، ولد ما مزوج، مرا ما مزوجه، التجارة، العمل، فين ما مشى مسدود عينيه البيبان. هاني جبت لي حنة شعبان، هاني جبت لكم المشاهدين ديالي حنة شعبان، توصيل بالمجان داخل الوطن وخارج الوطن. وكتغسلوها المشاهدين ديالي بهاد الصابونه هادي، الصابونه ديال الحنتيت، وكتحكوا عليها المشاهدين ديالي هذا ديال مسك الغزال، دم الغزال. ها انتم شفتيه. الله يستر، الله يجيب لكم التيسير المشاهدين ديالي. واللي بغى شي حاجة راه يجي عندي، يدخل عندي ونشرح ليه مزيان ونقول ليه كيفاش يدير لهاد حنة شعبان. تبارك الله راه ما تبخلوش عليها، تبخروا بهاد الجاوي وتغسلوه بالحنتيت وتديروا هذا تحكوه في الحنة. تبارك الله ديال المدينة المنورة، حنة المدينة المنورة. هانتوما المشاهدين ديالي، وما نخلطوش بماء، غير تجيبوا ماء هكاك، لا لا. ها هو المشاهدين ديالي، تجيبوا الماء تاع المطر، ماء المطر. والله المشاهدين ديالي هادي راه خارجه لبرا، هادو راه صابتهم البنت دابا خارجين لبرا، بغا يخرجوا لبرا هادي. والله يجعل سيدي ربي يسهل عليكم. والفاسوخ المكتل شوفوا كي داير، يا سلام، عمر السحر والعين ما تشوفوه. شوفوا هاد الوصفة اللي جبت لكم، الجاوي المكاوي، السيدر، السيدر المشاهدين ديالي ديال ديك البلاد، الحنة ديال ديك البلاد، كلشي هذا حتى هو مسك الغزال، مسك دم الغزال جبتهم ديك البلاد، يا سلام. اللهم بارك، اللهم بارك وزد في ذلك. نتوما المشاهدين ديالي الله يسر ويجيب التيسير. هذا الجاوي مكاوي، هذا الشيء كله كيليق لك. انا هاد الوصفة تاع شعبان راه المشاهدين ديالي كتليق لكل شيء، راه ما تبخلوش عليها، ما تبخلوش عليها، كتليق لكل شيء. دخلوا شوفوا تبارك الله وما شاء الله، اللهم بارك. دخلوا شوفوا مزيان، قراو على هاد الشيء، دخلوا شوفوه كيفاش. وهاد التليفون ديالي 06 66 36 90 69، التليفون تاعي 06 63 56 05 31. هذا جاوي مكاوي ديال مكة المكرمة، هذه حنة المدينة المنورة، هذا الفاسوخ المكتل، قراو عليه شوفوه كي داير، ديال مكة، شريتوه من مكة. هذه حنة المدينة المنورة، هذه حنة عرفة، هذا ماء المطار، هذا سيدر، ها هو جبتو سيدر مكة. الناس اللي كيمشيو للسعودية غيعرفوه، سيدر مكة مطحون، راه كله كيمشي، كله كيمشي هكا، كيمشي مع هاد الشيء. كتمشي هاد الباطة وكتمشي هاد الباطة مع كل شيء، هذا مع الفاسوخ، مع الجاوي المكاوي، مع مسك الغزال، هكا كتمشي هادي، مع صابونة ديال الحنتيت حتى هي جبتها من مكة. من راني مشيت ملي كنصور لكم هذه هكا كتمشي هاد الورق، حنا ورق حتى هي كتليق بزاف بزاف، حتى القولون العصبي، حتى السحر المكول، حتى السحر المشروب، كديري 7 الوراق وتشربيها، والله ما تخلي لك السحر، والله ما تخلي لك علاج في الذات ديالك. المشاهدين ديالي تبارك الله عليكم وما شاء الله عليكم، الله يحفظكم، الله يسر. يلا تبارك الله عليكم وما شاء الله عليكم، الله يحفظكم، الله يستركم. مرحبا اللي بغى التليفون ديالي.